هاد الدوبلكس اللي غادي نوصف لكم اليوم ما كاينش بحالو في المدينه. كاين واحد اللي هو هذا فيه جوج ديال البيبان، باب في الطابق الاول وباب في الطابق الثاني. بالنسبه للطابق الاول كتلقاه مخصص فقط للضيوف والمطبخ، صالون سيجور مطبخ عصري بالبالكون ديالو وحمام. اما بالنسبه للطابق الثاني اللي عنده الباب ديالو بوحديتها ففيه فقط الغرف. ما غاديش نكثر عليكم في الهضره، اجيو تكتشفوا معايا هذا العقار وكتلقاو نتوما ديما الحكم والفاصل. إذا على بركة الله نبدا وإياكم الزيارة ديال هذا الجوهر العقاري بما للكلمات من معنى. شوفوا معايا السقف بعدا كي داير، السقف كله حطوه من الخشب وخشب ذو جودة اللي عالية. شوف كي داير، هادشي فعلا رائع ومفقود بحاله في السوق. عندي هاد الدوبلكس هذا جاب الفصاله المطلوبه والفصاله المرغوبه. علاش؟ لان كتلقى الصالون والسيجور. اجي نوريكم الفصاله بعدا هي الاولى، نعرفوا الباب الرئيسي فين جا هو هذا هو الباب. هنا الدرجات الا بغيتي مثلا تطلع للفوق، طلع للطابق الثاني، لان عندي هنا البروميير دوزيام دوبلكس، تروازيام كاتريام دوبلكس. عندي الحمام، شوفوا معايا لافابو كي داير، سسبوندو مهزوز، هذا مخصص للضيوف. كنقول لكم سيداتي سادتي، مرحبا والف مرحبا بكم في مدينه مكناس، مدينه التنافسيه الايجابيه في العقار، مدينه لافينيسيون، مدينه الاثمنه المناسبه. هذا العقار هذا جايب لكم المساحه اللي كاينه في الاوراق ديال 127 متر. اما الا هضرنا على شي مساحه اخرى ولا مساحه اللي هي مبنيه، راه كتهضر على مساحه ديال 140، لان كتهضر على دروج، كتهضر على بالكونات، كتهضر على بزاف ديال الامور. شوفي سيداتي على المطبخ، دير فيه ثلاجه من الحجم الكبير، ولا دير فيه كونجيلاتور وثلاجه يكونوا بجوج بهم واقفين. الفخامه ما شاء الله، وتمنيتو لكم من القلب. وتا الفينيسيون، فينيسيون اللي كانت واعره. وجوج بيبان، الباب كاين عندي هنايا في هذا المدخل، كنعاودها لان هذه حاجه قليل فاش كنلقاها. الدرجات بالرخام. هاد الدوبلكس اللي يتواجد بمدينه مكناس، وبالضبط من حي انسي. طارق جيب لكم هذا الحي، هذا العقار عفوا. فاش كنهضروا على حي انس، حي انس الا بغيتي مثلا الاسواق كاينين، بغيتي المدارس للوليدات كاينين، بغيتي مثلا المقاهي كاينين، المطاعم كاينين، اي حاجه احتاجتيها فهي كاين. هذا هو الباب الثاني. دابا راني خرجت في الدوزيام ايطاج، بغيت ندخل نيشان الغرف كاينه امكانيه، بغيت ندوز على الصالون كاينه امكانيه. هنا دوش طواليت رقم 2. هنا كتفرق عندي الغرف، وكاين واحد الكوان فين نمضي الاوقات مع وليداتي ومع عائلتي بحال ساجور. هذا هي البلاصه منين طلعت. هنا كاين الحمام دوش طواليت، كون مساحه ديال 127 متر مربع، كلها فخامه، كلها ديكورات، كلها اناقه، كلها جمال ما شاء الله. كنتمنى يكون من نصيب احد المشاهدين هذا العقار. الثمن ديالو هو 105 مليون، ويستاهل فعلا، لان ما كاينش بحالو. هنا راه كتشري شي حاجه اللي هي غاض، اللي هي قليله، القيمه ديالها راه في القله ديالها. ونزيدك حتى في الموقع، راه ماشي كتحط غير هكاك، راه القيمه ديالها حتى في الموقع ديالها. غرفه الوالدين فيها الحمام، فيها بلاكار، فيها بالكون. هذه الغرفه الوليدات ها هي بالبلاكار ديالها. كما قلت لكم هذه الاثمنه راه كتبقى ديما النقاش والتفاوض مع اصحاب العقار. فعلا نموذج راقي من العقارات هو الدوبلكس، نموذج راقي وفريمون تفرح. زعما شخصي، زعما كنهضر معكم طيبه قلب، انني كنفرح فاش كنلقى بحال هذا المنتوج. شي حاجه اللي ما كايناش تستاهل. كنقول لكم اعزائي المشاهدين، كان معكم طارق يحييكم اينما كنتم داخل وخارج المغرب. كنقول لكم دمتم في رعايه الله، والى اللقاء في عروض مقبله، في عروض شيقه، وفي عروض منافسه مع الناس.